السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة. إن شاء الله النهاردة هنتعرف على جهاز منسوب المية اللي هو SSR02. ده من إنتاج شركة KRK. تمام، دي شركة تركية. تمام. بس قبل ما نبدأ الحلقة ما تنسوش تدعمونا وتشتركوا معنا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل حلقاتنا الجديدة أول بأول. زي ما انتم شايفين كده جهاز حساس المية ده. تمام. او جهاز منسوب المية ده احنا بنركبه لو عندنا مثلا حوض، عندنا طرمبة. تمام، طرمبة مية شغالة في حوض مثلا. تمام، فبنركب معاها الجهاز ده. تمام، عشان لو المية تنزل لمستوى معين الموتور او الطرمبة بتاعتنا تفصل. تمام، او ممكن يركب انه يشغل ويبطل الطرمبة على حسب منسوب المية. تمام. التوصيلة او الرسمة زي ما انتم شايفينه كده. طبعا هو في منه 3 انواع. في منه SSR02 اللي هو الجهاز ده. تمام، وفي منه SSR03 و SSR04. تمام. احنا هنشرح النهاردة الجهاز اللي هو KRK SSR02. تمام. زي ما انتم شايفين كده هنبدأ في التوصيلة الاول. تمام. هنا هياخد ده الN ارضي. تمام، والLX ده كهرباء. تمام، وعندنا نقط الحساسات بتاعتنا البي والL، وفي فوق هنا اليو اللي هو مسمارها ده. تمام، دول 3 حساسات بتوعنا. دول بيركبوا معانا في البير بتاعنا او بيركبوا في الخزان بتاعنا عشان يبدأ يقيس لنا منسوب او كمية المياه اللي موجودة. تمام، ونبدأ نتحكم فيها يشغل يبطل. تمام، ومعانا هنا نقط الكنترول رقم 1 و2 و3. دول توصيل الكنترول بتاعنا، ده اللي هنبدأ نوصله في الدايرة بتاعتنا عشان يبدأ يشتغل ويبطل معانا. رقم 2 دي نقطة الكومن. تمام، هنا يا بيقفل على رقم 1. تمام، او رقم 3. تمام، هنا لو قفل مع رقم 3 بيفتح من رقم 1 والعكس. تمام، يبقى احنا كده رقم 2 دي نقطة الكومن. تمام، دي اللي بنديها فردة الكنترول. هنا يا بتقفل مع 1 يا بتقفل مع 3. الزرار ده نسبة الحساسية بتاعة الحساسات دي. تمام، احنا هنا نظبطه زي ما انتم شايفين كده على 50 ونسيبه. تمام، احنا هنا نظبط نسبة الحساسية بتاعة الحساسات دي. تمام، اللي احنا نظبطه هنا على 50 ونسيبها. تمام، زي ما انتم شايفين كده الجهاز ده احنا ممكن نركبه لو عندنا مثلا خزان. تمام، فبينزل ال3 اطراف اللي هم البي والL واليو دول في خزان المية عشان يبدأ يقيس لنا نسبة المية. فبنستخدمه انه ممكن يشغل لنا المحرك ويبطله عن طريق ال3 حساسات دول. تمام، طبعا هو ليه استخدامات ياما. تمام، ان شاء الله في الحلقة اللي جاية ان شاء الله بإذن الله هنبدأ نشرح لكم ازاي نوصله على طرمبة 220 فولت او 380 فولت على خزان او بير مية، انه ممكن يشغل لنا ويبطل لنا الموتور اوتوماتيك عن طريق منسوب المية. تمام، يبقى كده احنا عرفنا التوصيلة بتاعتنا ان الجهاز ده بتوصل له الN ارضي والLX ده كهرباء. تمام، البي ده حساس والL حساس واليو حساس. دول بيبقوا في المية. تمام، دول بيبقوا في المية عشان يقيس لنا نسبة المية اللي موجودة. تمام، وعندنا رقم 1 و2 و3 ده نقط الكنترول اللي هنبدأ نشتغل عليها. تمام، وهنا عرفنا الحساسية بتاعت الحساسات دي اللي احنا هنظبطها على 50. تمام، طبعا هنا اللمبات بتاعتنا في لمبة الأون ولمبة الأوت. لمبة الأون دي بتشتغل لما بنديله الأرض والكهرباء. تمام، ولمبة الأوت دي اللي بتشتغل مع الكنترول بتاعنا. تمام، يا شغال لو هي منورة يبقى شغال، لو هي طافية يبقى نقط الكنترول مش شغالة. تمام، يبقى الأون دي بتشتغل مجرد ما بنديله ال 220 فولت اللي هم الأرضي والكهرباء. تمام، هنا اللمبة دي الأون بتشتغل، ولمبة الأوت دي اللي بتشتغل مع نقطة الكنترول بتاعنا. تمام، هنا
لو هي اشتغلت يبقى الكنترول شغال، لو هي ما اشتغلتش يبقى الكنترول بتاعنا واقف مش شغال. كده احنا عرفنا الجهاز ده ان هو بيتحكم لنا او بيقيس لنا نسبة المية اللي موجودة. تمام. فبالتالي نقدر نتحكم فيها عن طريق الجهاز ده، او نشغل المحرك او نبطله. تمام. عن طريق الحساسات بتاعتنا. تمام. انتظرونا ان شاء الله في الحلقة الجديدة. ان شاء الله نشرح لكم الجهاز ده وندخله معانا في الدايرة، ازاي يشغل لنا المحرك ويبطله اذا كان 380 فولت او 220 فولت. هي دايرة واحدة. هي القصة كلها انه بيتحكم عن طريق الحساسات في نسبة المية اللي موجودة. فهو ده الجهاز بتاعنا اللي هنبدأ نتحكم فيه في المحرك بتاعنا عن طريق المية. تمام. واستنونا في حلقة جديدة ان شاء الله. يا رب الحلقة دي تكون عجبتكم، واستنونا في حلقة جديدة. ويا ريت ما ننساش نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة، واستنونا في حلقة جديدة. والسلام عليكم.